عم اقول لك قوم وقف. حكيم والله ما بعرف وقف. عم اقول لك قوم وقف. وقفوا. ما بقدر امشي، انا ما بقدر امشي. وقف. كل ما بتطلع على ابنك وصفي بيحترق قلبي عليه. لك شو بدي اقول انا؟ شاب مثل الوردة قاعد على الكرسي وبين أربع حيطان. يعني معقولة كل هالسنين ما قدرتوا تلاقوا له علاج؟ ما خليت حكي، كلهم قالوا ما في أمل. يا علي علي يلي بعمره تجوزوا صار عندهم عر اولاد. صحيح ام وصفي، ليش ما بتجوزيه لابنك؟ يو ما بيصير يتجوز، ما بيصير. لك يا ام وصفي، بلكي اذا جوزتيه بتجيبي كنك، بتساعدك وبتحمل كتف عنك. هي ما حبيتها منك، بدك ياني جيب كنة وخليها تعايره انه هو قاعد على الكرسي؟ لا تواخذيني، انا ما قلت شيء، الله يخليكي لا تزعلي مني. لا خلص مالي زعلانة منك، الله يخليكي. بدي اياكي تروحي لعند ام عرفان تقولي لها انه انا بدي مصاري، بدي اشتري اغراض للبيت، يعني زكى عنا وعن اولادها. دخمية اهلين وسهلين بعرفان. لك شلون هيك شديت الحارة لهلا وما شفتها؟ اهلين بالحكيم، والله شايف انت يا حكيم هالدنيا ومشاغلها. هلا المهم خير امرني. حكيم في رفيقي وصفي مريض وتعبان، واهله ما خلوا حكيم الا وراحوا اخذوه لعنده وشافوا. ايوه، شو قالوا له؟ يا حكيم كله نفس الحكي، قال مرضه ما له دواء ولا له علاج ابدا. يا لطيف. فانا شو قلت؟ قلت اذا بتروح معي تشق عليه وتشوفه بلكي بنلاقي له دواء. لك مو تكرم عيونك فورا، لك عرفان لعيونك شرك. الله محيي اصلك يا حكيم. يلا تفضل. يلا يا بسم الله. تفضل تفضل تفضل. صحيح ام وصفي، قال ام خالد بكره بدها توزع لحمه على الفقراء والمحتاجين، بدك الا تحسب حسابك؟ ايه اكيد، اذا في حدا محتاج بالحاره هو انا. بعدين بركي الله بيعطيهم بحسنة هالمشلولة اللي عندي. الله يفرج عليكي يا حق. اشربي اشربي قهوتك. أنا زعلان كثير منك يا عمو، كم مرة قلت لك ما تطلبي من هذا الشيء يا عمو؟ شو طلبت يعني يا عمو؟ شو طلبت؟ أنا سمعتك عم تقولي كذا مرة، سمعتك عم تقولي بدك لحمة بدك مصاري، لك والله بكفي يا عمو بكفي. لك يا عمو الناس لبعضها شبهها. بس نحن يا عمو ما لنا شحادين، ما لنا شحادين والله كافينا وعنا دكانه، الحمد لله يا رب العالمين. يو علينا. بوس ايدك يا عمو، بوس ايدك لما تشهدي علي. خلصنا بقى، الدكانه مو جايبه همها، يعني كتر خيري انه انا عم بأمن لك اكل وشرب. كتر خيرك والله. وكمان ام وصفي ما لها حق انه تمنع ابنها يروح عند حكمها، ومع هيك وصفي لازم يشوفه حكيم ومو لازم يضل بين أربع حيطان، خطي. اي والله يا شيخي، أنا من وقت ما خبرني وصفي بقصة أمه وقرار أمه زعلان عليه وما بعرف شو بدنا نعمل له. أنت حسيت يا ابني إنه وصفي حابب إنه يشوفه حكيم؟ والله يا شيخي أنا أول مرة بفتح معه الموضوع وبيوافق، تقول كأنه ضايق خلقه من هالكرسي وبده يخلص منه. طيب أنا عندي حل. تفضل شيخي. بدنا نحاول ناخده لوصفي لعند الحكيم حمدي بدون ما تدرى ام وصفي. بس يا شيخي كيف بدنا ناخذ الحكيم وخالتي ام وصفي بالبيت؟ هي بدها سردة يا ابني. شيخي لقيتها، شو رأيك ناخذ الحكيم ووصفي لعندي على البيت؟ حلو، صارت الشغلة لكان بإيدك. خلص شيخي، عندي بإذن الله محلولة القصة. قول يا رب. يا رب. وصفي، شو رأيك قوم آخذك فتلة بالحارة؟ صار لك زمان ما طلعت. لا بدي اطلع ولا بدي اشوف حدا. يا اخي ما داق خلقك من هالقعدة، صار لك زمان قاعد، قوم اطلع شوف الخلايق. قلت لك ما بدي اطلع، ما بدي اشوف حدا. لا تكون خجلان من وضعك لك وصفي. خجلان، يا ريتني أعمى، أطرش، أخرس، بس أقدر أوقف على رجلي، أقدر ساعد أمي وما نحتاج حدا. لا يا وصفي، بعرف إيمانك كبير، هاد قضاء الله وقدره. الله لا يدوقك إياها وتقعد نهار واحد على هالكرسي، والله ما بتمناها لحدا. صلي على النبي يا وصفي. طيب أنت ليش ما بترجع بتعرض حالك على حكيم؟ أمي ما تركت حكيم بالشام وما أخذتني عليه. ما في أمل، أنا رضيان بنصيبي. أوقات هيك بقول إنه روح جرب، عرض حالك على حكيم، بس بعدين برجع بقول هذا قدري، لازم أرضى فيه. أنا رايح، بدك شيء؟ دير بالك على حالك. يا أمو، ما فكرتي تعرضيني على شي حكيم من براد الحارة؟ يعني شي حكيم جاي من الأزهر، عم يقولوا هذا الأزهر مخرج كثير حكمة ظراف. ما في داعي يا أمو، ما في داعي. طب ليش ما في داعي؟ بركي في أمل ولو 1% يا أمو. يا مو، الحكم اللي بدهم يجوا يفحصوك بدهم يعطوك أدوية ويعطوك مراهم وكله على الفاضي، لأنه الحكمة يلي قبلهم قالوا إنه ما في أمل، خلص انساها لهالسيرة. مثل ما بدك يا مو. يا مو، جارتنا بعتت لنا فخدة هالقد قدها، شو رأيك أعمل لك شاكرية ورز؟ لك ابني انت شو كان بدك بهالشغلة؟ هلا اذا الحكيم قال انه وصفي وضعه صعب بده يرجع ينكسر خاطره. يا مو والله مو هاين علي وضعه لوصفي، خطي. طيب كيف انت بدك تقدر تقنعها لام وصفي؟ انا ما رح اقلها اني بدي اخذه على الحكيم، بدي اقلها اني بدي طالعه مشوار. يبعت لي حمى عليك يا ام وصفي، ما بكفي ندرة عمرها وحياتها لهالولد، كمان بدنا نخبي عليها. يا مو شو بنا؟ نحن مو خسرانين شيء، بس يجي الحكيم اذا قلنا انه الموضوع ميؤوس منه بنسكر على السيرة بنوب، بس انت ببوس ايدك لا تخبري حدا. ما رح خبر حدا تقبرني. يا مو انا رايح مشوار وراجع، بدك شيء؟ سلامتك. السلام عليكم. الله معك. عرفان؟ مرني حكيم. تعال عندي شوي. أخي طالما وصفي عم يحس برجليه معناتها بيقدر يمشي. بس يا حمدي وصفي صار له سنين ما عم يمشي. لك مثل ما عم قلك، طالما عم يحس برجليه لازم يرجع يمشي. والحل؟ الحل بس بدك تساعدني. لعيونك. وتقوي قلبك شوي. لعيونك أنا معك. روح لعيونك. تفضل. وصفي قوم وقف. حكيم أنا ما بعرف وقف. ما بتعرف توقف. عم اقول لك قوم وقف. حكيم والله ما بعرف وقف. عم اقول لك قوم وقف. وقفوا. قوم وقف. انا ما بقدر امشي. وقف. حكيم والله ما بقدر وقف. وقف. عم اقول لك ما بقدر وقف. عم اقول لك قوم وقف. ما بقدر وقف حكيم. وقف. قوم يا وصفي قوم. وقف. وقف وصفي وقف. ما بقدر وقف. يلا وقف. قول يا رب. قول يا الله. وصفي يلا امشي. امشي خطوة خطوة وصفي. امشي يلا. انا ما بقدر امشي. انا امشي. انا معك امشي. امشي يلا، هي وقفت امشي. يلا ايه؟ يلا. قول يا رب. قول يا الله يلا. يا الله. يلا. ايه. يلا. يلا وصفي الثانية. يلا وصفي الثانية يلا. ايه. يلا. يلا. يلا وصفي يلا. امشي. ايه. ايه. عم تمشي عم تمشي. يلا. يا الله جيب. عرفان. يلا. يلا لحالك يلا. لحالك يلا. قول يا رب. يا رب. اتركوا عرفان لا تخاف. قول يا رب. يلا. امشي لا تخاف. يلا الثاني، نحن معك، امشي وصفي. لا تخاف، امشي، اتركوا عرفان. لك عم تمشي، انت عم تمشي. يلا امشي. امشي ايه؟ يلا. طول عمرك ما فهمتيني إنه ما في حل لأمشي، وإنه هذا قدرك. عرضتك على كل الحكمة، عيشتيني بوهم، عيشتيني بوجع، عيشتيني بأهل. ليش يا أبو، ليش؟ ليش؟ لأنك كنت عم تتوجع وما لك قدران تتحرك. ليه؟ ليه كنت عم بتوجع؟ لأنه قضيت حياتي قاعد على هذا الكرسي، عضلاتي ما عم تتحرك. ليش عملتي فيني هيك؟ ليش عملتي فيني هيك؟ ليش؟ والله كنت خايفة عليك، والله. لا أنا ما كنت خايفة عليك، كنت عم تشحدي علي يا عمو، كنت عم تشحدي علي يا عمو. ايه والله كنت تشحدي علي وأنا قاعد على هذا الكرسي مشلول، فكر حالي ما بقدر امشي. كله هاد كرمال المصاري، كله كرمال المصاري يا ابو، كله كرمال المصاري يا ابو، كله كرمال المصاري يا ابو. لك انا كنت اشتغلت بنت الكلب جبت لك مصاري، لك يلعن ابو المصاري، يلعن ابو المصاري يا ابو. الله يخليك، الله يخليك، بترجاك سامحني يا ابو، ما لي حدا غيرك انا بالدنيا، سامحني من شان الله يا ابو، الله يخليك يا ابو. انا عم بتوجع يا ابو، مقهور، انا مقهور يا ابو، ريت الوجع والقهر لقلبي يا ابو، يا ابو سامحني الله يخليك، ان شاء الله تسامحني يا ابو، سامحني الله يخليك.